السلام عليكم ورحمة. المهم السلام عليكم، أتمنى تكونوا بخير بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم راح نلعب توكا بوكا، وأبي أقول لكم شيء مهم. أنا حسابي في روبلوكس، أنا اليوم عملت هاك دلتا، واليوم قالوا ما راح يكون هاك دلتا، كل الهاكات إلا هاك واحد. شفت فيديو في اليوتيوب ما اهتميت لي وركزت، ولما جيت في روبلوكس أدخل ما بالبيوت أو ما أو أي ماب ما يدخلني. ليش؟ ما أعرف. لما جيت أبي أدخل الماب البيوت عشان أكون هاكر دلتا، جالي تحذير، قريته وعرفت لأن مالكم لأن اليوم ما نزعوا كل الهاكات، نزعوهم كلهم. المهم مسكينات ونرجع لكم. اوكي، انا لازمني اروح المدرسة اكيد. اليوم اول يوم المدرسة، فيلا نلبس ملابس المدرسة. وينها ملابس المدرسة؟ البس هذه. اوكي، بجهز خلاص بوكس ونرجع لكم. اوكي، خلصت من الاكل، هيا احط برفان، حط كمان ميك اب. يلا نجيب هذه. يلا افتحي. يلا نروح. بعد ما راحت المدرسة ورجعت، اوكي خليني اروح اشوف ايش باكل. ما في ولا شيء اكله، هاكل بس هادي. يلا بسم الله. يا ربي او ماي جاد، والله ما كنت متوقع ابدا. ايش هذا؟ يمديني البسه؟ صبر. لا مستحيل. الحمد لله. وات؟ كيف حتى روبلوكس ما عملته؟ يا ربي يا لهوي، او ماي جاد. خلاص باكل بس هذه. يلا خليني اغير ملابسي عشان اخرج. نلبس من هون او من هون. نلبس بس هذه، كنت عاملة مخصصة المدرسة، بس نعمل هذا. صبر، نعمل هذا مرة غالي. يا ربي ما تدخل. نلبس هذه النظارة. اوكي، بناخذ شنطة صغيرة. يلا نكشخ اخر كشخة. نسيت جوالي. يلا
يلا نروح البحر ونرجع لكم. اوكي. هيكون من كيف. يا شو ده القرف. واو لما علينا من هادي. روحي انتي قرف. يلا روحي انتي. السلام عليكم ابي في اي بي. لا مش ليك في اي بي. روح يا ربي. المهم حتى يجي دورها ونرجع لكم. ابي اكون الاولى من الاوائل. اعطوني كده واحدة. يلا اروح هون شو مكان. اخذ هذا واهد تلفون. الحين ايش راح اعمل؟ راح اجيب جوالي وراح نلعب. مو تصريحة. اللي بقول لكم التصريحة بسرعة بتروح. إذا ما راحت عادي. خلاص كده كده حطينا كده ونطلع فوق. يلا لا صبر. ما وداني معاه. يلا نروح نرجع لكم. اوكي وصلنا. ما عليكم. يلا خلوني انزل. او ماي جاد. يلا صبر. اوكي المهم يلا علينا منه. فين هذا الاي بي؟ خليني اروح هون. نروح ننزل. هذه احطهم. حرام ما في الفيديو. اوكي انا ما بشرب هذا الشيء ابد. فلذلك يلا شربي معاي. لا واو سبحان الله. نجيب ملابس. اوكي جبنا اللبس. يلا بلبس. ما عندي بطاقة. يلا مرة حلو. هذه بجلة سريعة ولا شو؟ شوف بجلة سريعة. هاي كشخنا كده. المهم خلينا أطلع. خلينا أشوف. هذا
مرة جديد هذا المشروب، صحكم بيه. المهم خليني البس ملابسي. يا لهوي، ما بدي هذه الكتاب. هلا خلينا نروح البيت. كويس ماما. يلا ولعوها. يلا يلا يلا. يلا. وكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطوا لايك وتفعلوا الجرس. لا تنسوا الاشتراك.